أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. رعت قلوب العداء أنباء بإرثته كنبأة إن أجفلت غفلا من الغنم. ما زال يا ألقاهم في كل معترك حتى حكوا بالقناة لحما على وغمي. وادوا الفرار فكادوا يبيتون به أشلاء شالت معا إقباني ورخمي. تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم. كأن مدين ضيف حلى ساحتهم بكل قرم إلى لحم العيد قريب. يجر بحر خميس فوق سابحة يرمي بموج من الأبطال ملتطمي. من كل منتدب لله محتسب يسدو بمستئسل للكفر مستلمي. حتى غادت ملة الإسلام وهي به من بعد غربتها موصولة الرحيم. مكفولة أبدا منهم بخير أبي وخير بعل فلا أمتيتم ولم تئمي. هم الجبال فسل عنهم مصادمهم ماذا رأى منهم في كل مستدمي. وسل هنينا وسل بدرا وسل أهدا فصول حتف لهم أدهى من الوهم. المستير البيض هم بعد ما وردت من العيد كل مسود من الإمام. والكاتبين بسوم للخاتمة تركت أقلامهم حرف جسم غير منعجم. شاك السلاح لهم سيما تميزهم والورد يمتاز بسيما من السلم. تهدي إليك رياح النسر نشرهم فتحسب زهرة في الأكمام كل كمي. كأنهم في ظهور الخيل نبت رباء من شدة الحزم لا من شدة الحزوم. طارت قلوب العدا من بأسهم فرقا فما تفرق بين البهم والبهام. ومن دعاكم برسول الله نصرته إن تلقاه الأسد في أجاميها تجيم. ولن ترى من ولي غيري منتهي
نصيري به ولا من عدو غير منقسم أهل أمته في حرز ملته كالليث هل مع الأشبال في أجم كم جدلت كلمات الله من جدلي فيه وكم خصم البرهان من خصمي كفاك بالعلم في الأم معجزة الله في الجاهلية وتأديب في اليتم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صلوا وسلموا على النبي اللهم صل وسلم وبارك.